السلام عليكم والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا يا ولد، اليوم جبت لكم game كلش حلو بال squad. بعد السولو راح اتركه لان صراحة ما بي واهس ويضوج ال game، يعني وحده وكذا، فراح ارجع لل squad. يا ولد، تشوفوا هذا بالمومياء، هذا طبعا هذا تويا، وصارت مواجهة بيناتنا كلش حلوة بالاخير بنهاية الفيديو. المهم انا استهزأت بيه وصار اللي صار. وطبعا يا ولد جبت 20 kill و game كلش حلو. تابعوا الفيديو للنهاية وطبعا like واشتركوا بالقناه، وهذا حساب الانستغرام، اي واحد يحتاج عنده اي شيء راسلني عليه واجاوبكم. وهذا هو، بس خليكم مع الفيديو. okay يا ولد، طبعا هنا نزلت على هذا البرج. هنا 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 هنا، تعال هنا. Marked a location. فحصلت UMP، فكنت ادور عالم لان حصلت سلاح اول واحد ونزلت اول واحد. رحت لي على صحراء قاحله. المهم شوفوا، بعد ما حصل سلاح، اول واحد نوكته. أيوة، هناك الشمال. هذا ماشي طبعا. انا اللي تبقى خليكم. جيت فنشت هذا، نبضاك جريد على صاحبه، هم نوكته. تعال. تبقى ايكاوية. انا اللي تبقى. تبارك وتبلح finish وراحت شردت. والله. المهم هذا الثالث نوكته، اذا باي بادي علق. طشرات. فنشته هنا أنا. ولك ولك. المهم ليش تبارك عالجوها جماعتها. حمود، ليش؟ انا اخذت اكلات اثنين، جاي فول بدمي. حمود، معلومات خلي اجي. شوف واحد ورا الدنقة، تعال ابلع، finish صاحبي. فوق شي فارغة، هي كلها هنا. جاي حبيبي، ما اعرف احد. النبي ولد، هنا أنا جاي امشي وقدرني واحد من فوق، ما يشتغل ما نوكني. Watch out. Watch out. قلت لصاحبي فوق طقه، ورا صديقي ما قصر طقه. نبي ولد، جاي امشي واسمع لك صوت. هناك هناك، هذا هناك. Marked a location. شوفوا نوكته تبارك، طلعت بنية هاي، نوكته بالبداية مساع بلي knock finish يا تبارك. نبي ولد، بشيت لنا على النص، نوكت هذا، لقيته يريد يفعل الرمح، نوكته وبشيت لين صاحبه يمه. لا تنطي مجال انت ابد، push قبل، احسن ما يعالجون ويصيرون اثنين عليك. خربني الغدر، لا لا لا، هذا فوق. Location. المهم هذا بيت روحي عليهم، تعال بلع. يا أخي، هذا ما يموت. هذا فوق درباك. بلع finish. قتلتك قتلتك. وانت بلع finish، روح. نزل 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 نزل، اربعة اربعة danger. النبي ولد، صاحبه هذا منوك، قلت خل اروح يمهم، شمرت لهم سموك وخليتهم يعالجون. Awesome. وبقى بس واحد فوقنا. نابشت عليه، لقيت مكمبر وراها الدنقة. المهم نفقت عليه هيك فوقه، صرت فوق راسه وزرفت راس زرف نو، رحت نزلت لجوا. Awesome. عم دفع على الرمح. Thanks. Thanks. مثل ما تشوفون يا ولد، هنا فعلته. يعني لقيتك. عم اخذ سلاح قوي. عمر. المهم بالقوة خمط من صحباني هذا ال P90. على روحهم، تعال. هنا لقيت له واحد، هم جيت طقيته knock finish. هذول اليوم. ابو علي، خلينا. المهم هنا جاي اسوق وصاحبي وراي، شفنا انا واحد بالطريق، طبعا هذا لاعب مو bot. قلت لصاحبي نوكه دمجه كلش، جيت انا طلقه واحدة طقيته، تعال ابلع finish. وراك اثنين. انا اخذت الحيوان وتوكلت، جاي امشي هنا واكو team، شوفوا ذول الباكستانيين نوكوا صاحبي وفنشوه قبل ودمجوا صاحبي الثاني. ابو علي. هم هنا بال shelter، بشيت لهم. هي هي. شوف شوف النزله مالتي، تعال ابلع الاول، ابلع الثاني. اول عمي، حتى لو تعقيد. ثالث يا محمد، سويت بيهم. المهم هذا الثالث ما تنوك، بشيت له بس دمجته كلش، يعني دملوه. تعال عمك ابلع، روح finish، وانت روح finish. هاي finish اثنين، الثالث مدري وين شرد. مساعدات انا. طب جوا يمكن بالنفق. المهم ما خلق اطب براه، جاني bot طقيته بالأم. تعال ابلع finish، والله ما بلع finish. شنو، ما خلصوا؟ المهم ذاك واحد طقته وحده وباقي صاحبي نوك يعني. المهم دور ال team اهم شيء خلصتهم. انا يا ولد بشيت العماير. وين؟ شوفوا يا ولد، اكو واحد بش العمارة، جيت وراه، انا عندي ب90، ما اخاف من اي واحد بس ابو الشرقن. المهم جيت بلعته، تعال ابلع finish. بقى واحد بالعمارة اللي بالنص، فقلت خليني افول painkiller واروح له. طبعا انا ال game هذا كله متاني بالمومياء لين تواجهه، ما واجهته كلش. خلا طبله منه. المهم فوت painkiller ورحت بشيت. خنبوع، خل نربص له منه اول شيء. وجماعة هم جو بشوا، صار عرك على الكل. ولك دخل. المهم جيت هنا دمجته. هو يراوغ بينا عداوة. تعال ابلع. وين؟ يطير، هو يطير. ما ليش يحكي، روح finish. لا، فوق سطح. نبي ورد بشينا لهذا البيت لين سمعنا بيه رمي ورا صدق. لو نفس ال team الباكستاني صاحبي knock واحد وانا knock هذا. المهم عرفتهم جاي يعالجون بواحد، فقمت اباوع للسما. فوق. لين ينزلون، لين ينزلون. Awesome. روح خايجة. Awesome. Awesome. شوف. زيرو علي. نزل بعيد ودا يريد يشرد. هم زين عنده ام scope 8. تعال ابلع يا محمد من بعد كيلو متر وهو طاير. هنا يا ولد طبعا شفت ال bot من بعيد، قلت صاحبي واقف خلي كتله. طقته وحده. ولك. طقت الثانية، ابلع. Awesome. Awesome. النوب يا ولد هنا مثل ما تشوفون شفنا سيارة بيها team كامل، لا مو كامل، ثلاثة. المهم شفتهم يحوسون، اريد لي واحد اكبر طقه بالأم ماكو. ارجع ارجع. طقيته hit وما طاح. ارجع. شلون ما ادري. صعد بالسيارة طقيته. النوب صاحبي خلص ذول الباقين، اجاني الكل. ذول ال team راحوا انتهوا. نوب يرد هنا ابو المومياء، شوفوه بالبيت هنا. بشيت عليه، هذا من سنين وقته. شوف يا ولد دمجته كلش يعني، بشيت له بالسيف. استهتار استهتار يعني، لو ابطله كا ارتاح. شوفوا نوكني شوف، بشيت له بالسيف يعني، لو باشا بالسلاح كا شعله شعل. انا علق عندي هذا مره. المهم اجى فنشني سيف، استاهل والله استاهل هذا السيف، شوفوا استاهل. المهم انا صاحبي متاخر، قلت له ليش ما بشيت ويانا؟ راح بشيل من هنا. المهم knock الاول، knock ابو المومياء. حلوه حلوه. بطاط. دنجر عافيه. اجى هنا فنش بالمومياء، هم زين خذانا ثارنا. ايه عافيه، ايه هيك ايه. قلت له عافيه، ايش عجب طلعت منك شغله زينه. Awesome. انه براح قتل اخير واحد بال game وخذنا مركز اول. فيقول دائما لا تستهينون بواحد حتى لو دملوه، لان حرامات تموت موت الضوج. المهم يا ولد هنا وصلنا لنهايه الفيديو، اذا عجبكم اعطوا like واشتركوا بالقناه وانتظرونا في فيديوهات جديده.